كم وقت؟ نص ساعة. Okay. دابا جينا هاد البلاصة، فيها هاد البيت المقلوب هكا، شفتوه؟ المهم انا كنحاول انني نشارك معكم كل شيء، صراحة ما بغيت نفلت لكم حتى شي حاجه. واخا زعما راه كنضيع من وقتي باش انني نبقى نتصور، نبقى نشوف. وعلى فكره، هذا البيت، هاد الدار فيها الجاذبيه. ها نتوما، عرفتي كتحسوا براسكم غاديين مايلين. شوفوا، ها نتوما هنا الكوزينة مقلوبه. هذا بيت ديال الناس، ديال الوليدات، مقلوب. Non non. هذا بيت النعاس مقلوب، وما تصوروش على الجاذبية كيفاش كتجر. كلشي مقلوب، الليطو، الكوافوزات، كلشي. عرفتو ما تصوروش على الجاذبية ديالو كيفاش دايره. كتجيك الدوخه. حنا طلعنا، ها هو الصالون، شوفوا التلفازه خدامه بالمقلوب. شدتني الدوخه بزاف. ها انتم، التلفازه خدامه بالمقلوب، كاينين الديفانوات. هذا الصالون، شوفوا كيفاش داير. هنا la salle، عاود هنا اخر صالون اخر. هنا الكمينو اولا السخان، شوفوا الشاي. انتم، هيا la finestra بالمقلوب. هنا palestra دايرين هنايا la salle. شوفوا، انا جيو نجريو، اجيو نجريو. زوين. Un attimo, un attimo، نكمل الدورة. شوفوا هنا الكوزينة. بغيتو شي حاجة من ال micro-ondes؟ Micro-ondes، الثلاجة. شوفوا الفران هنا محلول. هاد الطبلة. المهم هذا هو سميتو هنايا. وها انتم هنا حبايبي، صافي درنا. عرفتي خرج دايخه، ما تصوروش راسي خرج دايخه ليا. انا غادي ندير بكم جولة بالبيت من برا. اجي عمران، عمران vieni qua. غندير بكم جولة هكا باش تشوفوه من برا كيفاش داير. زوين بزاف بزاف، كما قلت لكم فيه الجاذبيه، كتبقى تما غادا مخرجاكم، يعني كتم غادا في الاتجاه اللي هو داير فيه هاد البيت اولا هاد الدار. مهم زوين. الدخلة ديالو 50 ليرة الواحد. بالنسبة للدراري اللي قل من 6 سنوات كتخلصوا عليهم غير 25 ليره. شوفوا هنا الطوموبيل واقفة حتى هي بالمقلوب. لهنا الطبلة، النخيله، الباب بالمقلوب، كلشي، السمية. دابا حنا وصلنا هنا، جابونا غنتغداو. الغدا على حسابهم بطبيعة الحال. صافي جينا لهاد بحال شكل مزرعة. المهم المهم حنا دابا دخلنا هنا المطعم. هادشي اللي داروا لينا. الدراري بغاو غير الكفتة، حتى انا خديت غير الكفتة، البطاطا وشلاضه، الخبز كاين اللي هنا، المناضه صافي. هنا جات عندنا واحد الوحدة عطاتنا هاد سميتو، قالت لك بانكم اول مرة زرتوا هذا المطعم ديالنا غادي نديروا لكم صوره تذكاريه. كاينين بزاف ديال الانواع ديال الصور. غادي نخرجوا للبلاصه، ملي غنمشي ليها راني غنصورها لكم برا. صافي غادي نصورها لكم، حنا نتغداو ونعاودو نتلاقاو. المهم هنا جينا لواحد البلاصة اخرى، ها نتوما. هذه فيها سميتها يعني فيها العلو، حيت ديك البلاصة اللي كنا فيها كان فيها غير قصارين بزاف. Alors بالنسبة لل groupe اللي معنا شي وحدين بغاو هذه اللي عالية، جينا ليها هنا وكاين الشلال. شوفوا على منظر كيفاش داير. راه هاد البلاصة هنا دايرينها خاصة، الا بغيتي كيصوروك راه هما فين هما كيهبطوك تما وكيديروا لك صور خاصة باش كيدخلوا الفلوس، يعني ما يمكنش يهبطوا لهم الناس العاديين حتى كتبغي تصوري معاهم باش كيخرجوا لك التصاور وكيديروا لك معاهم كوادروات. المهم بلاصة زوينة هنايا، كاين الشلال في الجهة الاخرى. شفتوا الشلال هنايا زوين. المهم عاد مازال غادي نطلعوا مازال فوق بلاصة اخرى. هنا حبايبي هبطنا لهذا الشلال هذا، عاود لهين كاين واحد الشلال اللي هو صغير. هانتوما هادو اللي كيدوزو، شوف هذا كيفاش دايز مقلوب. وكما قلت لكم هذيك البلاصة مخلينا خاصة، يعني الا بغيتي كتدير المصورين هنا هما اللي كيصوروكم. والمنظر زوين ديال الشلال هنايا. قالوا لنا بانه كاينين بلايص اخرى فيهم الشلال يعني كيكون كبير اكثر من هذا، ويعني ما حد كنتي كتطلعي الفوق وانت كتلقاو مناطق وحده اخرى. ملي طلعنا كاينين بزاف ديال المناطق اللي بحال هكا. بالنسبة لهاد اللي جابونا هنا، يعني هاد البلاصة هي اللي وقفنا فيها. على ما اظن ان باقا لينا جوج محطات، يمكن جوج المحطات اللي باقيين ما مشيناش ليهم غنمشيو ليهم، ومن بعد ان شاء الله غادي نرجعوا لاسطنبول ان شاء الله. هنا حبايبي جينا البحيرة ديال صبنجه، ها هي. هنا كاين مطعم على شكل باخره هو هذا. المهم هنا عطاونا غير نص ساعة باش نضربوا دويره ونرجعوا. دابا 6، قالوا لنا 6:30 نتلاقاو يعني في البولمان اولا في الطوبيس. المهم نحاول ندير لكم واحد الدويره خفيفة باش تسقيو عويناتكم معايا شويش شويش، باش انا نمشي ناخذ les photos نديرو تصاورات انا والدراري. المهم انا حاولت ما امكن اي بلاصة مشيت ليها كنحاول ناخذ لكم فيديوهات باش ندوركم معايا وتشوفوا نتوما تركيا كيفاش دايرة. المهم بلايص زوينين. ها هي البحر من الجهة الاخرى. صافي نتوما المهم حبايبي حنا وصلنا من الرحلة ديالنا ديال صبنجه. حنا دابا في ميدان تقسيم، نستناو السيدة باش غادي تجي توصلنا لهذا، غادي توصلنا l'hôtel. المهم عرفتي تقسيم كيكون في الليل زوين بزاف بزاف، لكن ما عندناش الجهد باش ندورو.